الشعر له عندي معساه وتقدير من يعرفه لابد يحسب حسابه اللي بغي تبدا بزينات عبير وجهتها بالصوت ولا كتابه واليوم وجهت النوايا على خير لاهل الكرم والجود واهل الرحابه في مدح بن شفلو سمعنا وتصوير اقولها والمدح ما به غرابه مثلك ولد بندر زبونا المخاسير قرم كريم ما بعد صك بابه من حاتم الطائي ومن سالم الزير ياخذ صفتين الكرم والمهابه من دون مدح ما تفيد المعابير وفي الخصال اللي يدري جنابه له سمعه ما بين كل المناعير تجمع صفات المرجله والترابه سد الرفيق اللي برساس عطير اليت عزوه واحتزم وانتخابه مصفر صعب المهمات تصغير ما ينثني لو كشر الوقت نابه هذا كلامي دون زله وتقصير وصلاه ربي عند وبلا السحابه